هذا في ال centre في الليل. هنا مع الفجر، المدينة مع الفجر. voilà ماشي الجامع. voilà ماشيين مع الفجر للجامع، نصلوا على روحنا يوم الجمعة، ربي ان شاء الله يتقبل. ايوا هذا هو. هاي هي كيفاش المدينة تاع دنهاخ في الليل. هذيك دنهاخ في الليل، هذيك ها muraille، هذيك الاخر symbole تاع chinois، quartier chinois، الحي الصيني، ال quartier chinois. الجامع ما راهش بعيد عليا، راه هنا قريب. الناس موتى، كلشي راقد. بسم الله. راه البرد، هذيك اللي لبست الحالة الكابيشون. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا. اللهم صل وسلم. شوف طرش ولا تلقاك شي واحد ولا شي واحد يجي يحوس عليك ولا والو، normal تمشي في امان، طريق مسقمه، ورقة ما تلقاهاش في القاعة، الامن والامان. الحمد لله. ها رزق اللي وقت اللي تحب، ما كان اللي يقاطع لك، ما كان اللي يرفدك، ما كان اللي يحوس عليك. صلي وسير في حالك. راني قريب نوصل الجامع، يا ربي مازال 10 مترات وحنا رانا في الجامع. هذوك نوصلوا ليه. الله أكبر. هاوليك انا وصلنا للجامع هذاك تاع الاتراك. ها في الليل شفتو، هاوليك في الليل. بسم الله. شوفوا فيه، هذا هو. راني من القدام، حتى واحد ما كاين مورايا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لي ذنوبي، افتح لي باب رحمتك. السلام ورحمة الله. الإمام راه يقرأ ولا راه يقيم، لحقت شوي مع الصلاة. الإمام راه يقرأ القرآن. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لي ذنوبي، افتح لي باب رحمتك.